وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب تبرك الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الغداة جاء خدم المدينة بآنيتهم فيها الماء، فما يؤتى بإناء إلا غمس يده فيها، فربما جاءوه في الغداة الباردة فيغمس يده فيها. أخرجه مسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والحلاق يحلقه، وأطاف به أصحابه، فما يريدون أن تقع شعرة إلا في يد رجل. الله أكبر. أخرجه مسلم. عن عروة بن الزبير عن المسور بن مخرمة ومروان بن الحكم يصدق كل واحد منهما حديث صاحبه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية، وذكر الحديث بطوله وفيه: ثم إن عروة ابن مسعود الثقفي جعل يرمق أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بعينيه. قال: فوالله ما تنخم رسول الله صلى الله عليه وسلم نخامة إلا وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده. قال: فوالله ما تنخم رسول الله صلى الله عليه وسلم نخامة إلا وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده. وإذا أمرهم ابتدروا أمره، وإذا توضأ كادوا يقتتلون على وضوئه، وإذا تكلم خفضوا أصواتهم عنده، وما يحدون إليه النظر تعظيما له. فرجع عروة إلى أصحابه فقال: أي قوم، والله لقد وفدت على الملوك، ووفدت على قيصر وكسرى والنجاشي، والله إن رأيت ملكا قط يعظمه أصحابه ما يعظم أصحاب محمدا صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري. وسيأتي حديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما في باب جبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها، فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها. أخرجه مسلم. باب شبه النبي صلى الله عليه وسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عرض علي الأنبياء، فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه من رجال شنوءة، ورأيت عيسى بن مريم عليه السلام، فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود، ورأيت إبراهيم عليه السلام، فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم، يعني نفسه صلى الله عليه وسلم، ورأيت جبريل عليه السلام، فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية. أخرجه مسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لم يكن أحد أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي عليهما السلام. أخرجه البخاري. عن علي بن أبي طالب عليه السلام قال: الحسن أشبه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين الرأس إلى الصدر، والحسين أشبه النبي صلى الله عليه وسلم ما كان أسفل من ذلك. أخرجه الترمذي وابن حبان. عن سيدنا علي عليه السلام قال: أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وجعفر وزيد، فقال لزيد:
أنت أخونا ومولانا، فحجل. وقال لجعفر: أنت أشبهت خلقي وخلقي، فحجل وراء حجل زيد. ثم قال لي: أنت مني وأنا منك، فحجلت وراء حجل جعفر. حديث حسن أخرجه أحمد والبيهقي واللفظ له، وأصله في الصحيحين عن البراء بن عازب رضي الله عنهما في حديث صلح الحديبية بدون ذكر الحجل. عن عبد الرحمن بن يزيد قال: سألنا حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما عن رجل قريب السمت والهدي من النبي صلى الله عليه وسلم حتى نأخذ عنه، فقال: ما أعرف أحدا أقرب سمتا وهديا ودلا بالنبي صلى الله عليه وسلم من ابن أم عبد، سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، أخرجه البخاري. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: ما رأيت أحدا أشبه سمتا ودلا وهديا برسول الله صلى الله عليه وسلم من فاطمة عليها السلام. حديث صحيح أخرجه أبو داود والترمذي والنسائي والبخاري في الأدب المفرد، وصححه الحاكم وابن حبان.